بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين، وبعد. فيقول الله تبارك وتعالى: أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. كنا مع هذه الآية في الحلقة الماضية، وذكرنا أن هذه الآية جاءت في ختام هنا هذا الفاصل من هذه السورة، سورة براءة، في الحض على قتال هؤلاء المشركين الناكثين لعهودهم أهل الفسق والظلم. في ختام هذا قال جل وعلا للمؤمنين أنه لا بد أن يختبرهم ويمتحنهم في مسمى الإيمان، ومن هذا الاختبار أنه يختبرهم بالجهاد في سبيل الله، وبأن المؤمن كان في صف الإسلام وحده ولم يكن له يد أخرى مع الكفار. قال جل وعلا: أم حسبتم أن تتركوا، يعني يترككم الله تبارك وتعالى بعد أن قلتم إننا مؤمنين فلا يختبركم ولا يمتحنكم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم. لما لم يحصل بعد، هذا نفي للفعل في يعني إلى وقت الكلام، إلى وقت التكلم. لما يعلم الله، العلم هنا الله تبارك وتعالى، لا شك أن الله تبارك وتعالى عليم بخلقه سبحانه وتعالى، لا يزداد علما يعني بشيء لم يكن في علمه، تعالى الله تبارك وتعالى عن ذلك. فإن الله يعلم ما كان، ما سيكون، ما لا يكون، لو كان كيف يكون، فلا يغيب عنه سبحانه وتعالى يعني من العلم شيء. هو عالم الغيب والشهادة سبحانه وتعالى. هو من الغيب المستقبل، كل ما هو من المستقبل قد علمه الله تبارك وتعالى كيف يكون. فالله يعلم من هو على الإيمان ومن هو صادق فيه، ومن سيقول إنه مؤمن وليس بصادق فيه، ومن يبقى ثابتا عليه، ومن ينقلب على وجهه. كل هذا إنما هو يعني هو بعلم الله تبارك وتعالى. لكن هنا ولما يعلم الله سبحانه وتعالى، إنما هو العلم ظهور مقتضى هذا العلم، ظهور هذا العلم في عالم الواقع حتى يكون على أساس هذا الحساب. وذلك أن الله تبارك وتعالى لا يحاسب الخلق يعني يوم القيامة على يعني علمه فيهم سبحانه وتعالى السابق، بل على قيامهم بهذا العلم الذي علمه الله تبارك وتعالى فيهم في عالم الواقع. فقال جل وعلا: أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم، لأن الجهاد في سبيل الله برهان على صدق الإيمان وعلى أن صاحبه بالفعل مؤمن. جهاد فيه تعريض للنفس والمال للخطر. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، فهو بيع للنفس والمال يعني في سبيل الله. قال جل وعلا: ألف لام ميم، حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. حسب الذين اجترحوا السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. فالجهاد في سبيل الله ابتلاء، الله يبتلي المؤمنين بالكفار لأمور عظيمة، مصالح عظيمة جدا. من هذه المصالح بيان من هو مؤمن حقا ومن ليس بمؤمن. ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ثم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة.
الوليجة الدخيلة، يعني لم يكن لهم يعني أي صلة خفية، مدخل مع الكفار دون الله ودون رسوله، يعني شيء من وراء ظهر المؤمنين، كان يكون له يوصل للكفار يعني أسرار المسلمين، ليتخذ يدا عندهم، له علاقة بهم على أهل الإيمان. فهذا الذي له يد مع الكفار ضد أهل الإيمان هذا علمه الله تبارك وتعالى، يعني أراد الله تبارك وتعالى أن يكون المؤمن في صف أهل الإيمان. فهذا المؤمن الصادق قطع صلته يعني بالكفر والكافرين، وأصبح في معسكر أهل الإيمان، وليس له يعني بينه وبين الكفار أي صلة، الوليجة هذه. ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة، فهذا الصادق. فهذا هو المؤمن الصادق. والله خبير بما تعملون، تهديد ووعيد، الله خبير بما تعملون سبحانه وتعالى. وكذلك هو بشارة للمؤمن، يعني هذا تهديد ووعيد لمن يعني هو كاذب في دعوى الإيمان، له صلة مع الكفار في الخفاء، وهو بشارة لأهل الإيمان. الله خبير بما تعملون، أن هذا المؤمن الذي صلق في إيمانه وجاهد في سبيل الله وليس بينه وبين الكفار أي صلة يعني من وراء ظهر المؤمنين، فهذا خلاص علمه الله تبارك وتعالى، فهذه بشارة له. والله خبير بما تعملون. ثم بين سبحانه وتعالى أن حال هؤلاء المشركين الذين يقاتلون قتالهم حق، وأن ما يصنعونه أحيانا من أعمال يعني هي مشابهة لأعمال الدين، أو هي من أعمال الدين في الظاهر، لكنها ليست بمقبولة ولا هي بصحيحة ولا هي مخرجة لهم من الكفر الذي هم فيه. قال جل وعلا: ما كان المشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر. المشركون، ما كان المشركين، المشرك هو الذي جعل مع الله تبارك وتعالى إلها آخر، سواء كان هذا يعني في ذات الرب، في ذاته كما تقول النصارى ذاته، يعني هو إله من إله عن عيسى عليه السلام تعالى الله عن ذلك، أو في صفاته، أعطى للمخلوق صفة من صفات الخالق أو أكثر، فهذا كذلك. الله تبارك وتعالى ليس كمثله شيء سبحانه وتعالى. أو في حق من حقوق الرب تبارك وتعالى، حق الله عز وجل على العباد أن يعبدوه وحده لا يشركون به شيئا. فإذا صرف أحد شيئا من هذه الذي هو الله جعله حقا له وحده سبحانه وتعالى لغيره، كسجد لغير الله تبارك وتعالى، ذبح لغير الله، نذر لغير الله، هذه أمور من الأمور العبادة، صام لغير الله، فهذا مشرك، أشرك في حق الله تبارك وتعالى، وهي يعني في الألوهية التي لا تنبغي يعني لأحد إلا لله تبارك وتعالى. كل هذا من معاني الشرك. فهؤلاء المشركون الذين أشركوا بالله، منهم طبعا مشرك العرب، فإنهم يعني شركهم شرك مركب. أولا نسبوا الملائكة إلى الله تبارك وتعالى، قالوا بناتي، فأعطوهم يعني البنوة لله تبارك وتعالى، وأعطوهم صفات من صفات الرب تبارك وتعالى، أعطوهم حقوق من حقوقه، لأنهم يشفعون لهم عند الله تبارك وتعالى. كذلك هذه الأصنام الكثيرة التي عبدوها من دون الله تبارك وتعالى، اللات والعزى ومنات وهبل، وكل قبيلة من قبائل العرب كانت لها صنمها الخاص، فهم مشركون. عبدوا الشمس كذلك مع الله تبارك وتعالى، عبدوا يعني آلهة شتى مع الله تبارك وتعالى. هؤلاء المشركين كيف يكونوا من عمار مسجد الله تبارك وتعالى، مساجد الله، عماره بالصلاة الحقيقية والخشوع وبالإنابة إلى الله تبارك وتعالى. وقد كان العرب يقولون: نحن أهل بيت الله، ونحن عماره نبنيه، ونحن زواره
والطائفون فيه والمعظمون لأمره. قال جل وعلا أن هؤلاء لا يمكن لهؤلاء المشركين أن يكونوا عمارا حقيقيين لمساجد الله عز وجل. قال حال كونهم شاهدين على أنفسهم بالكفر. الشهادة إنما هي يعني إدلاء بما يشاهده الإنسان، يعني أنهم يشهدون على أنفسهم بأنهم كفار. الشهادة ممكن تكون شهادة مقال أو شهادة حال كونه كذا، فهو في حاله قائم ويشهد على نفسه بأنه كافر. فهؤلاء الكفار شهدوا بمقالهم وبحالهم أنهم كافرون بالله تبارك وتعالى. فأما بمقالهم فإنهم قالوا نحن لا نريد هذا الدين ولو كان من عند الله، ما دام هذا دين على رأسه محمد وهو ليس أولانا بأن يقود وأن يكون عظيم ما نقبله. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. القرآن هذا لو كان نزل على رجل عظيم لاتبعناه وسرنا معه، بل من شدة بغضهم له كانوا يتمنون الموت ولا يدخلون في هذا الدين، كما قال تبارك وتعالى عنهم وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. إذا كان هو الحق، إذا كان هذا الدين الذي بعث به محمد هو الحق ومن الله، يعني ويناشدون الله عز وجل، يقول اذبحنا، اقتلنا، أنزل علينا حجارة من السماء تبيدنا ولا ندخل في هذا الدين. فهؤلاء أعلنوا بصريح عباراتهم أنهم لن يقبلوا هذا الدين ولن يدخلوا فيه، فشهدوا على أنفسهم بالكفر شهادة مقال، ثم شهدوا على أنفسهم بالكفر، شاهدين على أنفسهم بالكفر شهادة حال. فها هم يعبدون هذه الأصنام من دون الله تبارك وتعالى، وها هم يجعلون هذه الآلهة ند للرب تبارك وتعالى، وها هم في تشريعهم وفي عملهم تركين تشريع الرب تبارك وتعالى وسيرين فيه. وهذا هو نداء الله تبارك وتعالى يناديهم، وهذا رسوله، وهم يسيرون بطريق آخر غير هذا الطريق. فهم أحوالهم القائمة شاهدة عليهم بأنهم كفار خارجون عن أمر الله تبارك وتعالى. فكيف يكون هؤلاء ممن يعمر مساجد الله بالصلاة والعبادة؟ قال جل وعلا أولئك حبطت أعمالهم، يعني أعمالهم الظاهرة ما كان يعمله العرب، قريش بالذات، من أعمال العبادة من الحج والاعتناء بالبيت وسقاية أهل الحرم والحجاج وإطعامهم والطواف والسعي والوقوف بعرفة وهذه المناسك، كل هذا إنما هو عمل باطل بكفرهم. قال جل وعلا أولئك حبطت أعمالهم. الحبط هو الاضمحلال والهلاك، وأصله في اللغة داء يصيب الإبل في أجوافها تنتفخ وتظهر كأنها يعني سليمة سمينة، ثم بعد ذلك تموت فجأة، تسقط فجأة. فهؤلاء حبطت أعمالهم وذلك أنها هلكت. هي في ظاهرها أنها شيء نافع وأنها عبادة، لكنها يعني قائمة على الكفر والشرك فلا تنفع. أولئك حبطت أعمالهم. ثم قال جل وعلا وفي النار هم خالدون، وقدم في النار على الخلود ليبين أنه لا خلود لهم إلا في هذا المكان، والخلود المكث الطويل، وقد أخبر الله أنه مكث لا ينقطع. قال جل وعلا وفي النار هم خالدون، ما قال وهم خالدون في النار، لا، قال وفي النار حتى يدل على أنه لا مكان لهم إلا هذا المكان. وفي النار، نار الآخرة عياذا بالله، هم خالدون باقون بقاء لا ينقطع. إذن هؤلاء كفار كفر يعني مخلد لهم في النار، وليس مجرد أنه يعني كفر دون كفر، بل هم في النار هم خالدون.
ثم قال جل وعلا إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. هؤلاء هم أهل عمارة مساجد الله. إنما يعمر مساجد الله، العمارة بالصلاة والذكر والدعاء، وعمارة البناء كذلك. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. المؤمنون بالله واليوم الآخر هذا عمارتهم للمسجد وإقامتهم فيه وصلاتهم فيه وبناؤهم له، هذه العمارة الحقيقية. هذول الذي يقبل منهم هذا الأمر لأنهم مؤمنون بالله ومؤمنون باليوم الآخر. يوم الآخر يوم القيامة الذي يعني يقف فيه الناس بين يدي ربهم سبحانه وتعالى ليحاسبهم، وسمي أنه يوم آخر. خلاص هذا آخر يوم من هذه المرحلة الطويلة من مراحل الإنسان، مرحلة الاختبار ومرحلة الحساب، ثم بعد ذلك خلاص كل يضع عصا التسيار، وأهل الجنة في الجنة وأهل النار في النار، عياذا بالله من حال أهل النار. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة، قامها أداها على وجهها الأكمل. ودائما يعني الأمر بالصلاة دائما يأتي أمر بالإقامة، والإقامة هو الاستقامة، التعديل، ولا تكون الصلاة قائمة إلا بوجود شرائطها وكذلك وجود أركانها، فهذه هي الصلاة المقامة. وآتى الزكاة، أعطى الزكاة، والزكاة إخراج يعني المال الذي أمر الله تبارك وتعالى أن يخرج من المال في الوجوه التي أمر الله عز وجل أن تخرج. سمي زكاة لتزكيته للنفوس والأموال. ثم قال جل وعلا ولم يخش إلا الله. لم يخش، يخف خوف تعظيم وإجلال، إلا الله سبحانه وتعالى. قال جل وعلا فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. عسى من يفعل هذه الأفعال أولئك، وشر لهم بالبعيد تعظيما لهم، أن يكونوا من المهتدين. وعسى من الله عز وجل التحقيق. فهؤلاء هم يعني الذين عساهم عند الله تبارك وتعالى أن يكونوا من المهتدين. إذن هؤلاء غير هؤلاء الكفار الذين يعني المشركين الشاهدين على أنفسهم بالكفر ويظنون أنهم يعني أهل الحظوة والفضل والرفع عند الله تبارك وتعالى بعمارتهم للمسجد الحرام. ثم قال جل وعلا أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. هذه الآية يعني الصحيح أنها في نفس السياق، سياق الأمر، وهي خطاب يعني للكفار الذين يظنون أنهم هم أهل بيت الله وهم القائمون عليه ويعملون هذه الأعمال العظيمة من سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام، وبالتالي هم أهل يعني الفضل وهم أهل الدين الحقيقي، وأن النبي محمد وأهل الإيمان هذول خارجين صبأة، خارجين على الدين. أجعلتم أي أيها الكفار سقاية الحاج، ما تقومونه بسقيا الحاج. وكانت السقيا طبعا هي في بني هاشم، لأن عبد المطلب هو الذي وفق إلى يعني حفر زمزم بعد طمرها يعني سنوات طويلة، فكانت فيه وفي ذريته السقاية. كانوا يسقون الحاج طبعا مجانا يسقونهم، فهذا عمل دين. الحاج الحجاج اسم جنس لمن يحج بيت الله تبارك وتعالى. وعمارة المسجد الحرام، من يقوم بعمارة المسجد الحرام بناءه والقيام عليه. كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله. يعني جعلتم هذا عنايتكم بالحجاج وسقايتكم لهم وعمارتكم المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله، مثل الذين آمنوا، وهؤلاء هم النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأهل الإيمان فيه وأهل الإيمان معه. كمن آمن بالله واليوم الآخر يوم القيامة وجاهد في سبيل الله. قال جل وعلا لا يستوون عند الله. ما يستوي هؤلاء وهؤلاء. هؤلاء مع عمارة المسجد الحرام وسقاية الحجاج مع الكفر لا يمكن أن يستووا مع
من آمن بالله تبارك وتعالى واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله. قال جل وعلا: لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. والله لا يهدي القوم الظالمين، بيان ان هؤلاء يعني الظالمون اللي هم الكفار ظنوا ان ما هم عليه هو الهدى والنور والحق، وان ما عليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكذا وكذا هذا خارج عن الدين، وانه قد جاء بدين لا يعرف. فالله يعني لم يوفقهم، قال الله لا يهدي القوم الظالمين. فهؤلاء القوم لظلمهم وظلمهم، الظلم وضعوا الشيء في غير محله، وهم قد وضعوا كل شيء في غير محله. العبادة وضعوها في غير محلها، بدل أن يعني أن يؤمنوا بالنبي رسول الله كفروا به، ساروا في الطريق المعاكس لطريق الرب تبارك وتعالى. فكل شيء عندهم موضوع، يعني في أمرهم موضوع في غير محله، فهم ظالمون. فالله ما هداهم، لم يهدهم الله تبارك وتعالى، ولو هداهم لعرفوا أن هذا هو الطريق الحق، أن الإيمان بالله واليوم الآخر هذا هو الطريق الحق. وأما مجرد أن يظنوا أنهم على الحق لمجرد أنهم قاموا بعمارة بيت الله تبارك وتعالى المسجد الحرام وبسقي الحجاج، فهذا من ضلال سعيهم وضلال فكرهم، وهذا فعل الله تبارك وتعالى بهم، والله لا يهدي القوم الظالمين. من أهل العلم بالتفسير من قال بأن هذه أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام، إن الخطاب هنا لأهل الإيمان وليس للكفار، وأن المؤمنين يعني بعضهم أراد أن يترك الجهاد ويجلس يعني خدمة حجاج بيت الله وعمارة المسجد بالصلاة ويترك الجهاد. فقيل لهم، قال لهم الله عز وجل: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام تفضلون هذا عمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله، يعني أن الإيمان بالله تبارك وتعالى واليوم الآخر والجهاد في سبيل الله أفضل من يعني الجلوس عند المسجد الحرام والصلاة وعمارة المسجد بالصلاة وكذلك خدمة الحاج. لكن يعني السياق يدل على غير هذا ما ذكرناه في يعني القول الأول، وكذلك ختام هذه الآيات قول الله تبارك وتعالى فيها: والله لا يهدي القوم الظالمين. ثم إن المقارنة ليست مقارنة بين يعني عملين صالحين من أعمال الدين نفل ونفل، لا، ده هذه بين إيمان وكفر. المقارنة هنا بين إيمان وكفر، بين ما يفعله الكفار من يعني صدهم عن سبيل الله وكفرهم وأنهم على الهدى لمجرد أنهم يعني يسقون الحجاج ويعمرون المسجد الحرام، وفي الطرف الآخر الإيمان بالله واليوم الآخر والجهاد في سبيل الله. فهذا هذا باب آخر، هذا خالص ليست هنا يعني هو مقارنة كما كان يحصل بين يعني المسلمين بين أعمال الإسلام الفاضلة، أيهما أفضل، يعني أن تجاهد في سبيل الله وأن تجلس في مكان للصلاة، كما حصل من كثير من المسلمين، كما قال أحد المسلمين مرة والنبي راجع من غزوة تبوك عندما ورأى عيينة من الماء ومكان يعني وارف الظل وكذا، قال: لو جلست يعني في هذا الوادي فعبدت الله تبارك وتعالى حتى أموت، يعني أراد أن ينقطع للعبادة في مثل هذا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يعني مكث أحدكم أو قتال أحدكم فواق ناقة، ومن قاتل فواق ناقة وجبت له الجنة. وإن المجاهد في سبيل الله لا يبلغ أحد يعني منزلته، فهذا أمر عظيم الجهاد. فالتفاضل هنا والفضل إنما هو بين أعمال من المستحبات، يعني هل يستحب هذا أم يستحب هذا، فيقال هذا أفضل من هذا، كما في أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله أي العمل خير، أي الأعمال أفضل، من باب التفاضل بين أعمال الفاضلة لاختيار أفضلها وأكثرها أجرا عند الله تبارك وتعالى. أما المقارنة هنا إنما هي المقارنة بين كفر وإيمان، وليس بين إيمان وإيمان. قال: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله.
والله لا يهدي القوم الظالمين. ثم قال جل وعلا: الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. الذين آمنوا النبي صلى الله عليه وسلم ومن آمنوا معه، وهاجروا لله تبارك وتعالى، والهجرة هي الانتقال من دار الكفر إلى دار الإسلام. وجاهدوا في سبيل الله، الجهاد بذل الجهد في سبيل الله، ويكون هذا بذل الجهد سواء كان الجهد المالي يبذل الإنسان ماله، أو الجهد البدني بأن يقاتل في الكفار، أو جهد المقالة بأن يقاتل ويجاهد الكفار بلسانه. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. بأموالهم، جاهدوا بأموالهم وجاهدوا بأنفسهم خروجا في سبيل الله أعظم درجة عند الله. هؤلاء لهم الدرجة العظيمة عند الله، أعظم درجة عند الله، درجة منزلة. وأولئك هم الفائزون. وأولئك مشار إليهم هم الفائزون، أهل الفوز. وحصر الله تبارك وتعالى الفوز في هؤلاء، فقال: هؤلاء هم الفائزون، هم الذين فازوا برضوان الله تبارك وتعالى. فحصر الفوز، قال: أولئك هم الفائزون، دل على أن المقارنة إنما في أولئك الآخرين لم يفوزوا، بل هؤلاء هم الفائزون. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. ثم قال جل وعلا: يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. يبشرهم، البشارة الإخبار بما يسر، وهذه على وجهها هنا، على بابها هنا، فهذا إخبار لأهل الإيمان، يخبرهم الله، يبشرهم الله، يخبرهم خبرا يسرهم. وقيل الخبر السار يسمى بشارة لأنه يظهر أثر هذا على بشرة الإنسان، فيشرق من يخبر بالأخبار السارة يتهلل وجهه سرورا ويظهر النضارة فيه، بعكس من يخبر بالأخبار السيئة فإنه يسود وجهه ويتجهم ويعلوه القتام. فالبشارة تظهر السرور والبشر، يظهر. يبشرهم ربهم، يخبرهم بهذه الأخبار السارة، وبعدين ربهم أن الله هو الذي يبشرهم. إذن هذا معناه أنه متحقق ولا بد، لأن الله لا يمكن أن يخلف وعده سبحانه وتعالى. ثم إن هو ربهم، وهذا معناه أنه قريب منهم سبحانه وتعالى، فهذا فيه رحمة، أن الله هو الذي يبشرهم سبحانه وتعالى. يبشرهم ربهم برحمة منه، رحمة هذه جاءت نكرة لتصبح عظيمة، يذهب فيها العلم والخيال كل مذهب. رحمة منه سبحانه وتعالى، هذا يشمل رحمته في الدنيا بأن يخرجهم من الظلمات إلى النور، أن يتلطف بهم، أن يثبتهم على الإيمان، كل ما يعمله الله عز وجل من الخير لعباده المؤمنين. ثم رحمته العظمى بجنته سبحانه وتعالى برحمة منه ورضوان. الرضوان الرضا التام الدائم، والله تبارك وتعالى هو الذي يرضى عنه، وسماه رضوان بالمبالغة بالألف والنون ليبين أن هذا أمر عظيم جدا. وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. نقف هنا إن شاء الله، ونعود في الحلقة الآتية إلى بعض المعاني في هذه الآية العظيمة. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر
ليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.